يا اخي فما بكتيريا باهيه، وين نجموا نلقاوهم؟ تابع معايا الفيديو للاخر باش تعرف. انا سلمى، doctor of pharmacy and fitness lover. ال probiotics هما micro-organismes وبكتيريا يعيشوا في الامعاء نتاعنا وما يحبوا لنا كان الخير. دورهم مهم في صحة وتوازن الجهاز الهضمي. ال probiotics هذوما مسؤولين على محاربة البكتيريا اللي تحب تضرنا، يساعدوا في جهاز الهضم ويعاونوا الامعاء باش يمصوا اكثر nutrients من الماكلة اللي ناكلوها. حتى ال probiotics هذوما يلعبوا دور في صنع هرمون السيروتونين وال GABA اللي هما مسؤولين على ال cognitive functions، على ال mood وعلى stress levels. باش نحافظوا على ال friendly bacteria هذوما، ماذا بينا ناكلوا ماكله غنية بالالياف والماكله المخمره كيف ما الرايب، البن والياغورت اللي هما فيهم هالبكتيريا الحية الباهيه هذه. فما دراسات وراو انه النشاط الرياضي الدائم يخلي البكتيريا هذيا صحية وتتكاثر بالقدا في الامعاء نتاعنا. يعني ال sport مهم زادها في صحة الجهاز الهضمي. ومن اهم الحاجات اللي نعملوهم باش نحافظوا على البكتيريا هذيا انه نقصوا من استعمال ال antibiotics الغير معقول وما نستعملوهم كان في شده الحاجه، على خاطرهم يضروا بالتوازن تاع البكتيريا الباهيه هذه اللي في كرشنا. خلاصه القول، فما بكتيريا باهيه ولازمتنا للامعاء نتاعنا ولصحتنا. تابعني في الفيديو الجاية باش تعرف شنو ما اهم الانواع ال probiotics اللي لازمنا ناخذوهم.